غير كيما جاتني واحد الكونغو، راحت له بومبا مونطاوها له مديكاليه ولا تقربع. Donc هاد ال calage تاع الرونو دائما تلقى les courroies distribution تاعك فيهم tri point tri point tri. نتا تعاود تروبيريه علاش راح لك ال repère هذاك، تحكم un effaceur زعما قال ال point تاعنا راهو هنايا ماشي لهنا، يطلع للفوق. دوك لهنا ندورو راك شوف، هاو tri واحد، هاوليك نحكم les tris تاوعي القدم اذا راهم يبانو، ها واحد هنايا زعما قال ما لقيتش la courroie distribution، ما لقيتش فيها les tris، هاوليك فيها point هنا مدور. انا نروبيري la courroie تاعي، ها ندير repère تاعي، نزيد لهنايا pompage P، هاو ال point تاعها، ندير repère تاعي، هذا ال point تاع ال vilebrequin نديرو لها repère هكا هكذايا. راك sûr بليك ماكش حتغلط في المونتاج تاع la courroie distribution تاعك. بما ان السيارة تاعي كانت تدور bien، ما نخافش نعاود ندير mes propres repères. اذا كانت ما تدورش مليح من الاحسن نحوسو على les repères تاعنا، sinon لازم لك l'outil calage، كاينه l'outil تاع اللي يشد لك ال vilebrequin. Le point هذايا فيها تقدر دير un boulon de 13، ولا هنايا le point يجي مقابل لك la tête هذيا تاع ال boulon تاع l'HP. هاو ال repère تاع la courroie d'origine، هاو يبان très صغير وراه بدا يتفاصا. هاو ال deuxième، هاوليك، وهام ليك زوج تاع ال vilebrequin جونا زوج هادو الوسطانيين، يبان très شوية très شويه. وكي تمونطي la courroie distribution، soit تريبيريها دير une flèche كيما ديمونطيت اذا كانت تفاصيل الكتيبة تماركي une flèche، sinon كي تمونطيها لازم تمونطيها الكتيبة مقابلاتك باش يخرج لك ال calage، ديرها à l'envers يجيك ال calage هذا. ان شاء الله نكونوا نفعناكم و la prochaine ان شاء الله.